السلام عليكم البنات، كي راكم؟ J'espère que كاع راكم غاية، الصحة مليحة وتكونوا كاع باحسن حال واحوال ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. المقدمة قعدت هي هي، ما تبدل فيها والو. اللي تبدل هو كيفاش شهره طولت هادي عام ونص ما حطت ولا فيديو في القناة، presque عامين كيما هكا، ولا يعني عام و6 شهور 7 كيما ها، ما حطت حتى فيديو في القناة. الصراحة راني جاية عندي ما نحكي لكم. اليوم قررت هكا فجأة بانت لي انني ندير فيديو ونمونطيه ونصور ونبارطاجي مع خواتاتي. صدقوني بالله الا كنتو ديما في البال، كانت ديما في بالي القناة، يعني ديما نطلع عليها القناة. ما كان القناة، عفوا، ما كان صار لها حتى حاجة، ما كانت لا مبلوكيا، ما كنت مبلعتها، ما بلعتها، ما حتى حاجة. هي برك انا شغل اللي بعدت عليها parce que يعني حسيت بزاف صوالح تبدلوا في حياتي في هذه المدة، parce que العائلة تاعي كبرت الحمد لله، وبناتي تاني بداو يكبروا قدامي. وكما شفتوني بدلت الدار، الوقت اللي بدلت فيه الدار هو اللي حبست فيه الفيديوهات، لاخاطرش في الوقت اللي رحلنا فيه كما قلت لكم جا ضيف جديد في العائلة. C'est pour ça في هذيك المدة ما كنت قادرة لا نصور لا نبارطاجي مع خواتاتي يعني كاش حاجة، ما كنتش قادرة كاع نحكم التليفون ونبقى نصور ونمونطي. وكاع تعرفوا بلي ال montage vraiment شد الوقت، ماشي كيما التصوير. وتاني حاجة واحدة اخرى، كنت باغية نتلها مع بناتي parce que بناتي كانوا صغار en même temps، يعني كانوا يكبروا، وتاني كنت باغية يعني كما نقولوا حنا نربيهم كيما نبغي انا، خاطش البص يعني من الصغر نتاعه يتصنت الهضره، يعني كي يكبر ويبقى يعرف ما عندك يعني ما ديري له. البص يعني يكبر معاك، يتعلم معاك الصوالح من الصغر. C'est pour ça انايا كنت باغية نقعد مع بناتي، كنت باغية نعلمهم. دركا الحمد لله بناتي يعني راهم يعرفوا، راهم يعرفوني شنقولهم، راهم يتصنتوا الهضره، كي نقولهم شي حاجة يديروا عليها. ودركا يعني ما حسيت انه غادي بناتي تاني يقروا. عندي بنتي الكبيرة دخلت تقرا العام اللي فات، ودركا غادي تلحق الزوجة يعني الوسطانيه. C'est pour ça يعني غادي نحس بلي غادي يكون عندي شوية وقت. C'est pour ça قلت نعاود نولي للقناة ونصور فيها ونبارطاجي فيها. ان شاء الله يعني من القدام غادي نشارك مع خواتاتي الروتينات، les vlogs، الطياب، يعني اي حاجة يعني نديرها غادي نصورها مع خواتاتي ونبارطاجيها معاكم. كما اليوم يعني قررت انني نصور معاكم روتين كما اي روتين في نهاراتي العادية. الصراحة انا ما كنتش قادرة نسيق parce que يعني الدار كانت مقيه. انا مانيش يعني نقول لكم نسيق كل يوم وكاع، الدار كي تكون مقيه ما نقيهاش كل يوم، ندير برك يعني l'aspirateur ولا ندير Swiffer. وهنا كما شفتوني بديت معكم la vidéo بالتخمال نتاع les chambres. كنت روحت قبل نصبت، يعني نط شوية بكري، روحت نصبت الفطور نتاعي، après روحت خملت les chambres، حليت التيوق. يعجبني يعني نحل التيوق الصباح parce que يكون الهواء نقي، en même temps يكون بارد شوية، تكون عندك النسمه البارده، parce que كي يلحق ل 11 12 ما نجمش نحل التيوق، يكون الحمان. Surtout حنا عندنا هنا في ليون اوت حامية بالبزاف، presque الناس يخرجوا فيها vacances بزاف في اوت. على بها شغل الواحد يبغي يبروفيتي ينوض الصباح يحل التيوق. يعني حليت التيوق هنايا، خليت الدار تتهاوى، après كي تجي ل 11 ولا نروح نبلع التيوق. هنا ما كانش عندي التسياق، درت برك كيما شفتوني l'aspirateur، après درت القش نغسل. كانوا عندي زوج غسلات نتاع الماشينه، درت الاولى نتاع الدراوات، après درت القش نتاع بناتي يتغسل، وروحت كملت فطوري. وهنا الفطور غادي نضحككم معايا. كنت دايرة في راسي شغل انا des fois كي نبغي نطيب شي حاجة كي تاع البلاد نخمم لها في الليل، والصباح يليق زعما نوجد كل شيء ونطيبها على بكري، parce que sinon كي ما نديرش في بالي غادي نطيب شي مرقه ولا نروح ندير حاجة خفيفة، يعني برك تاع قلي، نقلي لهم les escalopes ولا ندير لهم les pâtes، نقلي لهم les frites. Mais كي كنت دايرة في راسي في الليل غادي ندير الطعام، شغل ça y est كنت دايرة في راسي بلي راه عندي الطعام نتاع البلاد. انايا شغل روحت نصبت المرقه نتاع الطعام بلا ما نروح نشوف الطعام، نصبت المرقه نتاعه وخليتها تترقد. وكما شفتوني هنايا نقيت زوج حبات البطاطا تاع بنتي. ومن بعد كي روحت نشمخ الطعام، déjà راكم تشوفوا في الكسكاس، كي روحت نشمخ الطعام ما لقيتش الطعام، تشوكيت وتخلعت وشغل حرت، قلت كيفاش غادي ندير، ما بقى وقت للفطور، غادي نبلع على بناتي ولا ندي بناتي ونروح نشري، كان الحمام بزاف. من بعد. عيطت لماما، قلت لها ماما كارثة صرات وصاي. قالت لي شا كاين خلعتيني مالهم بناتك؟ قلت لها درت المرقه نتاع الطعام، بصح كي بغيت نشمخ الطعام ما لقيتش الطعام. هنا قعدوا يضحكوا عليا وانا خلعت. قلت لها من الصباح وانا نط، قلت لها كي بغيت ندير حاجة تاع البلاد وكان في خاطري الطعام سبحان الله، قلت لها ما لقيتش الطعام. من بعد قالت لي شهره مشي طلعتي معاك الرقاق؟ قالت لي المرقه نتاع الطعام هي نفسها نتاع الرقاق. قالت لي جبدي الرقاق décongelé ه، وكي décongela بالخف هو ي décongelé. قالت لي سقي بالمرقه وصاي، قالت لي راكي فريتيها. وانايا شغل اصلا كنت ناسيه، ما كنتش دايرة في بالي باللي زعما عندي الرقاق، كنت ناسيه اصلا. المهم انا تشهيت الطعام وبغيت ندير الطعام ما لقيتش. المهم هنا الطعام ما كانش في المكتوب وقلبناها رقاق. هنا بغيت نشارك مع خواتاتي هذه الدار ولا هذا ال cadeau اللي كان شراه راجلي لبناته، عجبني بزاف وبغيت نشاركه معاكم الا تشروه لوليداتكم ولا حاجة مليحة، انه ولدكم ولا بنتكم كيبغوا يكبروا وراهم يلحقوا في l'âge تاع 3 ans 3 ans et demi، تبقوا تشرو لهم في شي صوالح يتعلموا فيهم. هنا شري لهم هذه الدار شغل en même temps يلعبوا فيها en même temps يتعلموا. كيما راكم تشوفوا فيها l'alphabet، فيها تاني هكا les trucs تاع les couleurs. تاني روح شري لهم هذيك السماعات نتاع الطبيب، parce que بناتي يبغوا بزاف شي حاجة تاع دكتور. كنت شريت لهم انا في البلاد mais شغل جايين تاع نايلون ماهمش solides، هرسوهم كان اللي يقاسوهم. المهم راجلي شري لهم حاجة مليحة و solide، عاود شري لهم وشري لهم هذه la maison اللي بغيت نشاركها معاكم الا بغيتو تشروها لوليداتكم وكاع. ما نكذبش عليكم شحال شريها لهم parce que جابها لهم هو، وهنايا بغيت نركبها وقلت نشاركها معاكم. كما راكم تشوفوا فيها l'alphabet، فيها les couleurs، فيها هكا الزويق، en même temps قلت لكم يلعبوا فيها ويتعلموا منها. وحاجه مليحة شغل البص كي يبدا يكبر، يعني حنايا اللي نبقوا نعلموا في اولادنا. ان شاء الله غادي منا القدام غادي نقول لكم كيفاش راني نتعامل مع بناتي، كيفاش نربي فيهم، كيفاش نخليهم يتصنتوا لهضرتي. غادي ان شاء الله غادي نشارك معاكم كل شيء ونعطيكم التجربة تاعي مع بناتي. هنايا presque انا بناتي نقدر نقول لكم التوام parce que ما بيناتهمش بزاف، ونقدر نقول لكم شغل كيما دير هذيك تعاندها الاخرى، وكيما نلبس هذيك نلبس الاخرى، وكيما نبغي هذيك تتصنت لي نبغيه تاني الاخرى تتصنت لي، وكيما نشري الاخرى تاني نشري لهذيك، ما نبغيش نغيضهم. ان شاء الله من القدام غادي نشارك مع خواتاتي كيفاش غادي نتعامل ولا كيفاش نتعامل مع بناتي، بالك يعني التجربة نتاعي تعجبكم. وما تنسوش تاني انكم وليداتكم تفرحوهم شي cadeau كاع حاجة شابه بزاف. انايا شغل انا وراجلي ماشي غير انا، راني معلمتها لبناتي اللي خلتهم يتصنتوا لهضرتنا. غادي نشاركها مع خواتاتي للقدام ان شاء الله، غادي ندير لكم vidéo spéciale كيفاش نتعامل مع بناتي. هنا كما راكم تشوفوا في la maison هادي ولا هادي الدار ولا هذا je sais pas le parc كيما هكا ولا كيما تبغوا تسموه، كنت ركبتها لهم. وكما راكم تشوفوا في les couleurs وكاع شابين بزاف، شغل فيهم هكايا l'alphabet، فيهم les couleurs، يدخلوا يلعبوا، عجبهم بزاف وشغل لهاهم خلاهم يلعبوا، ما بقاوش ي déranger و فيا منو منو يجبدوا لي فماعين يبقوا يلعبوا وتاني يتعلموا en même temps يتعلموا. وحتى نتوما مرة على مرة فرحوا وليداتكم، شروا لهم les cadeaux، خرجوهم، دوهم ال manège، surtout الباز كاع العام وهو يقرا يبغي يستغل هذاك ال vacances نتاع الصيف نتاعه. شغل الصيف يعني يعطوهم هذيك 2 mois et demi ولا 3 mois، دو وليداتكم فيها للبحر، دوهم ال manège، شروا لهم يعني حاجة يا ربي ماشي شرط تكون غالية ولا، مهم باش الباز يفرح وحتى هما يفرحوكم في القراية. هنايا شغل بعد ما كملت الماشينه نتاعي روحت نشرت القش. احنا الحاجة اللي عجبتني في السكنة فيها البالكون ولا كما نقولوا حنا الحوش والكوزينه. البالكون كبير ما شاء الله، كنت اصلا شريت له هذاك الصالون تاع les jardins وكاع درته فيه كي يجي البرود في الليل ولا نجمعوا فيه علامة، يعني استغليته même في جيت القش وكاع بالخف ينشف لي القش، يعني ما تضربش عندي الشمس. mais quand même انا الشمس تضرب من جيت la chambre تاع بناتي، البالكون ما تضربش فيه، mais quand même يعني زعما تهنيت من جيت الحاجة نتاع القش باش كي ننشرها في التسع في الوسع وتاني يضربها الهوا وكاع. وتاني مي راه الحمان من الحشيه يكون كاع القش نشف، ندخله ونطبقه ونبلاصيه في les placards. وكاع هنايا كانت 12:30 كيما هكا، بغيت نفطر بناتي. انا قبل ما نفطر انا ولا راجلي نروح نفطر بناتي هما الوالا، surtout كي نكون مطيبه حاجة تاع البلاد وكاع تاع مرقه وكاع نبغي نقابلهم باش نوكلهم. هنايا كنت وجدت يعني طبسي لبنتي وطبسي لبنتي الاخرى، ودرت لهم الرقاق en même temps غادي نعطيهم تاني الخضرة واللحم، ماش غادي نعطيهم غير الرقاق وحده ونسقي لهم هكا تسقيه صافية ونعطيهم ياكلوا. لا، يليق نعلموا تاني وليداتنا ياكلوا الخضرة، ياكلوا اي حاجة، parce que كي يشوفوا كي تنقي فيها وطيبيها شغل في الاول تقولي يعني بنتي هكا بناتي في زوج يقولوا لي ما ناكلوش هادي، ما نبغوش هادي، بصح انايا شغل نحرن معاهم ونقول لهم هادي مليحة باش تكبروا، باش تاكلوا غاية، باش تاني تكبروا ربي يفرح بيكم. c'est pour ça يتصنتوا لي الهضرة، شغل نحشيها لهم غير بشوية حتى ياكلوا لي كل شيء. معلمه بناتي ياكلوا الخضرة، معلمتهم ياكلوا اللحم، حتى حاجة ما يردوها، حتى حاجة شغل حاشاكم ما يردوها من فمهم، كل شيء ياكلوا كيما ناكلوا حنا الكبار، حتى بناتي ياكلوا معايا. وكما قلت لكم انا حتى نفطر بناتي عاد باش ناكل انا، هكا شغل نقابلهم باش يعرفوا كيفاش ياكلوا كاع. مع اللي الرقاق شغل ما ناكلوش ديما، يعني de temps en temps هكا ناكله، ولا كي نجيبه من البلاد ولا عاد زعما ناكله، ولا كي تعرضني طفلتي ما ياكلوش ديما. c'est pour ça يبقوا ماما يقولوا لي شولا هادي، نقول لهم les pâtes، parce que اصلا الرقاق مصنوع بالفارينه وكاع ولا عجين، نقول لهم هذا les pâtes. كيما راكم تشوفوا فيا هنايا راني شغل نعبز لهم كيما هكا في الخضرة، نعطي لهذيك شوية وهذيك شوية، ونبقى مقابل بناتي حتى ياكلوا. parce que هنايا كما يقول لك ديما هادي ماشي غير انا راني نقول لكم فيها. هنا انا من جيت ومي كانوا عند بناتي صغار كانوا يقولوا لي زعما هنايا زعما لي زايدين في فرنسا ما ياكلوش الخضرة، ما ياكلوش هادي. قلت لا، بناتي انا اللي جبتهم، انا اللي نربيهم كما تعلمت في دارنا، كما كنت ناكل كل شيء في البلاد وانا صغيرة. تاني بناتي كيفي، ما نبغيش كاع نتصنت لهضره الناس. وتاني شغل البز عن تجربه، البز الا كان نتيا مديتي له حاجة ولا ربيتيه في حاجة ولا علمتيه حاجة راه يتعلم معاك. بصح الا كان شغل لقاك عوجه كما حنا نقولوا يعواج معاك، ما يعرفش، parce que راه بز ما يعرفش، حنا اللي غادي نربوهم. وهنا بعد ما فطرتهم وفطرت حتى انايا غسلت مواعين. هنايا الصراحة عندي la vaisselle، بصح ما نكذبش عليكم ما نديرش فيها ديما مواعين، surtout في الحمان. شغل انا شغل la vaisselle نتاعي كبيرة، وباش نغسل فيها ماشي اللي نفطره نغسله ولا اللي نتعشاه تاني نغسل، لا شغل يليق حتى نراكم مواعين، parce que ما نقدش نبدر حتى نراكم مواعين هكا ندير فطور وحشه ولا حشا وفطور، مهم حتى تتعمر لي la vaisselle عاد باش نغسل فيها. بصح كي راه الحمان ما نقدش ندير فيها مواعين، parce que نحس بالريحه في الكوزينة، وتاني شغل الريحة تاع تغم، vraiment تغم، malgré كاع نشلل الطباسه ونبلاصيهم تغم. c'est pour ça خليت la vaisselle تريح شوية، قلت لها غير ريحي غادي انا نغسل المواعين. هنايا شغل تاني باش ما نحسش بمواعين الطبسيلي نحطه نحبله هكا باش ما نحسش بيهم وما يتراكموش عليا. هنايا كنا فطرنا، نقيت كل شيء، يعني كان كل شيء مقرفط. كانت كيما نقولوا وقت المقيليه، كما حنا نقولوا في الغرب وقت المقيليه. روحت وكلت بناتي، درت لهم les dessins animés هكا في ال télé، ظلمت عليهم وخليتهم يتفرجوا حتى يرقدوا حتى يقيلوا. وانايا روحت كملت القضيان ولا الشقة نتاع الكوزينة، روحت نقيت الكوزينة نتاعي، مسحتها، مسحت المواعين، غسلتهم، حبلتهم، مسحت الكوشة، مسحت ال potager كما راكم تشوفوا قدامكم. كان هذا هو la vidéo نتاعي تاع نهار اليوم. بغيت نشارك مع خواتاتي الروتين نتاعي من الروتينات نتاعي اليومية. ان شاء الله la vidéo نتاع اليوم ينال الاعجاب نتاعكم، وما تبخلوش عليا بالاشتراك، بال j'aime، تخلوا لي commentaire، ترحبوا بيا من جديد. وان شاء الله حتى انا ما نطولش عليكم، واكيد يعني بالدعم نتاعكم انا نزيد نكمل. نقول لكم merci beaucoup على كاع الرسائل اللي كنت نتوصل بهم، كاع هاد الغيبة اللي غيبتها عليكم كانوا يجوني كيما هكا يعني les messages اللي ما رديتش عليهم في الفيسبوك ولا الانستا. نقول لكم سمحوا لي parce que انا هادوك الانستا والفيسبوك تاوعي الوالا راني كلشي سوبريميته، خليت برك القناة شغل ما سوبريميتها ما والو. نتمنى يعني من القدام ان شاء الله تاني القناة نتاعنا تكبر وتولوا يعني من المتتبعات نتاوعي، وحتى انا ما نبخلش عليكم، نبقى ديما نحط لكم الفيديوهات وان شاء الله برك يعجبوكم. نخليكم درك في امان الله، نقول لكم السلام عليكم، الى الملتقى ان شاء الله.